طبعا نحبه وهو القائل طبعا أحبك، ما اتخذتك سيدا إلا لأشعر أنني إنسان، أمي لأجلك أوقفتني شاعرا ولأجل سينك تبلغ الأسنان. من إبداعه له الشاعر المبدع الكبير وهاب شريف. الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، السلام على شعراء أهل البيت. نخلة نخلة دمعة دمعة، عباس الحسين. في طرف أنفاس الحسين تأملي، وغدي سيولد في الجبين الأجمل. عباس روحي في مكان عمره شوق تفتح للحبيب الأول. منذ اشتياق القلب أن يجري معا، منذ انتقاد شهادة المتبتل، أحتاج أن أصف الحياة سعيدة عند التقاء دمي أريج الصندل. كنت التفت إلى أبي فلمحته يختار جريانه في الجدول. يتماوت العصفور لحما نيئا في الخوف وهو يرى خيال المقبل. لم لم يخف رمش يا عبد الله في تلك المقاتل، وهي لب المغزل، بل كان صدر للحسين شفيعه أن يلقيا ربا بباب المنزل، أن يلقيا أملا بشكل شهادة. لم لم يخف رمش يا عبد الله في تلك المقاتل، وهي لب المغزل، بل كان صدر للحسين شفيعه أن يلقيا ربا بباب المنزل، أن يلقيا أملا بشكل شهادة. من بعد أن صدم ببدو رحلي، يا سهما رفقا بطفولتي، إنما هي لم تصادف فكرة للمنزل. ليسير حزن في نخيل فراتي، يحكي بدمع العين مقتل غربي، والماء أما الماء لم يغلق فمه أبدا، ولكن كي تروا بتجمل كيف استدار البغي نحو سقوطه حين استساغ نبالة بالعزل. عطش ودبح وانهيار رجولة، هل يسكت العباس وهو متاع علي؟ نهضت بعينيه العقيدة كلها مثل اتضاح الله في عيني الولي. صدق احتجاج أبيه حين اختاره من بطن أم للفداء الأمثل. أم البنين وكربلاء ورحلة نحو اليقين، ودونها لم يكمل. الله أنق كربلاء بأخوة لحسينهم وبأمهم بالأفضل. ما كان عهدي، ما كان عهدي بي أكون مواسيا كالدمع ما بين الدخول. فحولي الطف مدرسة السماء، وحوله كل الأكاذيب التي لا تنطلي. طبعا أحبك، لولاك يعني كلهم ما كانوا، وعلى خطاك تألق القرآن الحب والأحرار
في ملك الدجى حتى تفتح طبعك الفنان طبعا أحبك ما التقيتك سيدا إلا لأشعر أنني إنسان طبعا أحبك من أمثل بينما في خصر حائفة أذن الرحمن ظني لأجلك أو قدمني شاعرا ولأجلك تبلغ الأسماء. شكرا.